64000 ريال هو كوك. السوق اخويا كاين الثمن. كاين الثمن ياك. ايوا صباح الخير الخوت، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. حنا اليوم جينا الربع ديال الصويره، جينا نشوفوا السوق اش تيعاود، السوق اش تيقول. هذاك الشباب إيه. تحياتي. ضرب هنا. تقديتي ولا مازال؟ مازال. شنو هي هذه؟ والرجاء مشات صافي. ولا الرجاء مغرب كلشي. لا شحال هنا؟ عمي. اللهم بارك. اسمي قناة. العنطيز العنطيز شحال داير هذا؟ 64. واو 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 واو. شو 46000 ريال. هذا شحال هذا؟ 26. اللهم بارك. هذا شحال هذا؟ اللهم بارك. ني حاجة مليحة. هذا شحال هذا؟ 110. هذا شحال هذا المرضي؟ 40. والاخر اللي حداه؟ 30 40. الله أكبر. هذا شحال هذا الخير هذا؟ 50. 50. اللهم يسر. هذا 110. 120 هذا. 120. وهذا؟ هذا 140. 140. اللهم بارك. 140. العافية العمل. 100. وهذا 96. وهذا اللي حداه؟ بحالو بحال هذا. 96. اش كتقول في هذا؟ واش؟ اللهم بارك. هذا شحال هذا؟ 50. وهذا 46. 50. اش عطاوك اخويا في هذا؟ 60. اللهم بارك. لا ما نهضر. هادو كاملين 110 هادو. اللهم بارك. كي داير هاد العام السوق؟ وغالي. غالي بزاف ياك. دا القنب كاع ما بيشري اللي كتقول لك كيقول لك عندي stock في الدار. كيف ما كتشوفوا معنا الاخوان السوق قليل هنا بعدا في صويره مع النهار الاول فيه السوق قليل، بهيمة قليله وبنادم تبارك الله كثير. والله الا الصراحة لا ضرتني خاطري قسما بالله. الا كتشوف مشيش ب 64000 ريال، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. كون في هو مسكين الصراحة. والله هذا العام هذا الاضحية طالعه بزاف قسما بالله. الله يدير شي داوي تاع الخير والله يدير لي فيها الخير يا رب. نتمناو من الله يطيحوا الاثمنه في الايام المقبلة ان شاء الله، وكل شيء عيادي ان شاء الله. اللي ما عندوش تا هو عياد واللي عنده عياد يدير لي فيها الخير وصافي. وحق الله العظيم.